بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله الكل يكون بخير وعلى خير. اليوم راح نكملوا قصة دار البحر المسكونة، وتوقفنا لما قاعدين الجماعة كامل حيرين وين راح رابح، وتوقفنا لما الكل هبطوا للطابق السفلي وقاعدين يتكلموا ويبحثوا ويتشاوروا على أمر رابح. يكمل صاحب القصة ويقول: احنا هكاك نطلعوا ونهبطوا، نسمعوا في الباب يطبطب، نصت أنا نحل: شكون؟ لقيته صاحبي اللي سلف لي الدار، وجهه صفر وينهج وعرقان في حالة. قال لي: من الصباح وانا نعيط لك، وين كنت؟ المهم سقسيته: وش بيك تعرق وتنهج هكذا عبد الكريم؟ قال لي: لا طحت اونبان وخليت الطوموبيل عند البوشي وكملتها نمشي، وراك تشوف النهار سخون. انا قلت له: خلعتني، ما استنيتكش تجي لينا اليوم. قال لي: ندخلوا ونهضروا لداخل خير. دخلنا، زاد تلاقى بالجماعة، سلم عليهم. عماد قال له: يا خويا دار الخلايع هذه اللي تبليت بيها، وسي رابح ملي غاب ما بان عليه غير تليفون نتاعو، بصح هو لا خبر. قصيت حديثهم وقلت لهم ما عندنا عليه حتى خبر وما جاياش نروحوا بلا بيه. انطق كريم قال لي: صواب، حتى انا ما نقدرش نقابل دارو، وش راح نقول لهم؟ زاد جاوب عماد: ما فيهاش، واحد ما يروح اليوم، راني عيطت للامام وقال لي ان شاء الله راهو يلحق مع الليل، ان شاء الله بربي منها نرقيو الدار، وزيد كاش ما يبان خبر على رابح، وربي ما فيه غير الخير ان شاء الله. وعبد الكريم صاحبي مول الدار راه غير يشوف فينا، ومن بعد قال: رابح ربي يسمعنا عليه الخير ان شاء الله، بصح الحكايه تاع تزيدوا تباتوا ليله هنا غير فوتوها. راني هدرت مع صاحبي يسكن قريب، نباتوا عنده، وغدوه الحي اذا حيينا نرجعوا ونديروا اللي حبيتوه. وراني ما جيتش هكاك، اليوم صباح جاني فاعل خير وحكى لي القصه الصحيحه تاع هذا الدار، وقال لي على زوج دورو راهم غدروك، وكي سمع باللي راكم هنا قال لي غير الحق بيهم قبل ما يلحق بيهم الليل، والقوم اللي ساكنين الدار ماشي سهلين. المهم وحكى لي ايضا امور بزاف صراو في هذا الدار، وحوايج بزاف شافوهم هنا، وناس بزاف فاتوا عليها وما كانش اللي يقدر يقعد فيها. وانا كون دريت الحكايه كيما هكا علاه نحصل روحي ونشريها. وزيد السيد غرني بسومتها وقال لي باللي راهو محتاج دراهم ومزروب شويه. كتبت كيما هك. المهم هو يحكي وحنايا نسقسيو فيه، حتى جات في بالي حكايه الطابق الاول. قلت له: يا عبد الكريم، شحال عندك ملي شريت هالمصيبه هذه؟ قال لي: في 3 أشهر ولا 4. قلت له: ما دخلتهاش من قبل؟ قال لي: صراحه ما دخلتش. قلت له: والمفتاح لشكون مديته؟ قال لي: انت الاول. حرت، قلت له: شكون مالاني نيتوايا ليطاج الاول؟ البارح كي شفناه كان يشعل والفراش نظيف، تقول ناس ساكنه لتم. مام هو تعجب وقال لي: يلا نطلعوا نديروا طله. طلعنا انا ندورو وهو يشوف، حتى دخلنا للشمبره تاع البارح. حلينا الباب، كانت مظلمه الدنيا، بصح شفنا صيفه بنادم متكسل في الارض. شعلنا الضوء، تحرك ودار شاف فينا. الله لا تربحك يا رابح، هذا انت راقد هنا وحنايا نحوسوا عليك. تقدمت منه انا وقلت له: رابح، قلقتنا عليك بصح، وانت هنا راقد، والله عيب عليك، ماشي خدمه ديرها.
وزيد احنا 4 رجال واقفين نهضروا معاك وانت ما راكش خلاص سامع بينا. شاف فيا مليح ومن بعد حط راسو وزاد رقد. نوض فهمنا وش جابك لهنا؟ زاد حل عينيه ودار شاف معايا مليح وبقى يثبت فينا بالواحد، تقول عمره ما شافنا. ومن بعد قال لي جيب لي نشرب، عطشت. شفت في كريم وقلت له طلع قرعه تاع الماء للسيد راه عطشان. المهم رابح بان لي تعبان شويه وماشي كوايدو، امره غريب ويحير. قلت له اهدر درك وفهمنا يا سيدي كيفاه وصلت هنا؟ قال لي نضت مع الصباح كانت 8:30، رحت لبيت الخلاء التواليت اعزكم الله، وكي رجعت ما لقيت حتى واحد في الريتشوسي. من بعد نسمع فيكم تضحكوا وتعيطوا لي من الفوق، يا رباح اطلع رانا هنا. قلت لكم وين هنا؟ قال لي كريم اطلع برك رانا الفوق، كي تطلع تلقانا نستناو فيك. تبعتكم وطلعت، وكي وصلت للبريميي بقيت نتبع في الضحك نتاعكم والهدرة، ودخلت للشومبرة هذه بصح ما لقيت حتى واحد، لقيتها فارغة كيما خليناها. المهم هذا اللي شفيت عليه، ومن بعد ما شفيت كيفاه صرالي. جاب كريم القرعة تاع الماء وشرب منها رابح ومسح وجهه. الفايدة كي ظهر برك وراه بخير الحمد لله الدنيا وما فيها. الوقت هذاك كانت تجي قريب 4 تاع العشية. ما لقى العبد كريم لموا حوايجكم نروحوا نشوفوا عمي حميد اللي حكيت لكم عليه، نحطوا عنده الدوزان نتوما ريحوا وانا نرجع نشوف حكاية الطونوبيل. هكاك وكان الحال، هزينا حوايجنا وحطيناهم في السيارة. جا معايا عبد كريم وهما لحقوا يمشيو. دار عمي حميد جاية من بعد ماشي بعيدة، وصلنا عنده استقبلنا في الباب أحسن استقبال وفرح بينا. عمي حميد هذا إنسان كبير وولد المنطقة، كبر وعاش عمره كامل فيها، وفي وجهه يبان إنسان شبعان وكابر في الخير والعز، ومن الشيب اللي في راسه ظاهر عليه عنده خبرة وشايف بزاف في هذه الدنيا. المهم رحب بينا مسكين ودخلنا عنده للدار. الله يبارك، دار كبيرة وواسعة ونظيفة جاية برك في الستيل القديم. لقيناه موجد لنا 2 شنابر تقاسمنا فيهم، انا وعبد الكريم في شمبرة وعماد وكريم ورابح في شمبرة اللي مقابلتنا. ومن بعد تلمينا عند عمي حميد في الصالون، والقهوة كانت واجدة معاها شوية قاطو. عبد الكريم قال تسمحوا لي نروح نشوف السيارة راني مخليها مطايشة في الطريق ونسيت الكواغط فيها. انطق عمي حميد وقال له ما تكسرش راسك، ريح برك، درك انا ندبر راسي في كلش، واليوم راكم ضياف عندي. احنا هكاك وصلنا التليفون تاع عماد. الو السلام عليكم شيخ، راك هنا؟ وصلت خلاص، مرحبا بك، ريح في كاش قهوة برك وما تتقلقش رانا جايين ليك. المهم شربنا قهوتنا مع عمي حميد بالوقفة خفيف وخرجنا باه نجيبوا الإمام. تقاسمنا بين 2 سيارات، جا معايا رابح وكريم، وعبد كريم وعماد راحوا مع عمي حميد. وصلنا للمحطة كانت فيها قهوة وحدة ومعروفة ويقصدها المسافر ويقصدوها أصحاب المنطقة. دخلنا لتم لقينا الإمام داير حلقة تدريس مع شباب لقاهم تما، سلمنا عليهم واستسمحناهم باه نروحوا ونديو الضيف. هكاك كان الحال. خرجنا، عمي حميد قال هذا نهار مبروك، نفريوها مع السيارة تاع السي عبد الكريم بما يتغشش علينا، ومن بعد راني عارضكم على العشاء عند صاحبي السي قاسي، ان شاء الله نكون من مقامكم. المهم جبد التليفون وعيط الواحد هدر معاه وقال له اروح ليا في الحين. 5 دقايق كان عنده، شاب محترم وباين رزين. كي وصل عمي حميد قال لعبد الكريم اعطيه المفاتح تاع الطوموبيل وراك خرجت منها هذه الحكايه، هو يدبر راسه، سيارتك تتنظم وتجيك حتى لباب الدار.
بعدها ركبنا ومشينا متابعين حتى حبس عمي حميد قدام مطعم شعبي من جهة الميناء. نزلنا يا سيدي ودخلنا المطعم، كان جد بسيط وبنيان قديم، شواية كبيرة محطوطة برا وفريجيدار وكونطوار داخل فيه كل الخير، كل أنواع السمك، كاين حتى اللي عمري ما شفته ولا سمعت به، وغاشي كبير يتعشى، وكاين اللي يستنى في لاكوموند نتاعو. لا ما نطولش في الحديث، كثر خير عمي حميد على العرضة، وكثر خير الحاج قاسي صاحب المطعم على حفاوة الاستقبال، يعطيهم الصحة. كلينا وضحكنا وحكينا في كل المواضيع، غير حكاية الدار المسكونة ما تجبدتش في هذيك القعدة. تحيرت، ومن بعد فهمت باللي عمي حميد حب يخلي الموضوع للسهرة، وربي يجيب الخير هذا الليلة. كما كنت نقول، عرضة تبقى في التاريخ، ودعنا السي قاسي وشكرناه على الترحاب والضيافة، وحكمنا طريق الدار. المهم بدينا نتلموا من جديد في الصالون. عمي حميد هذا إنسان كبير وساكن وحده مسكين، من الوقت توفات له العجوزة ربي يرحمها، عنده بنته واحدة متزوجة وتجيه تفقد أحواله وتقوم به. قالنا كيما راكم تشوفوا في الحالة، الدار داركم وانتو ما تقولوا لي وين نكملوا سهرتنا اليوم، تحبوا لتحت في الحوش ولا نطلعوا نتبحراو في السطح الفوق؟ جاوب كريم وقال هادي يفتينا فيها السي الإمام قال له نتبعوا النظرة والبرود الحال، نطلعوا على بركة الله الفوق. طلعنا معانا برادتاي وما بارد ومطارح وحصيرة ومخايد وسطالينا. الحصول عمي حميد قال ايه اما لا كيف هي السي عبد الكريم؟ قالوا راك تشوف يا عمي حميد. زربني السيد شوية وما خلاليش الوقت نسقسي ولا نخمم، وانت في وقتها رحت خلاص من بالي، رحت توكلت على ربي وخلصته وتكاتبت معاه وقلت دار خير من دراهمها، وكما قالوا الناس بكري ما تاكل ما تشرب راهي قاعدة. بصح قالوا لي وراهم يقولوا بلي مسكونة، بصح الحكاية هادو ما نقولش بيهم، هذا اللي صرالي. وكي صيفت الحالة قلت علاه قافلها، وعندي حبابي ناس عقال ورزان ويعشقوا الصيادة والبحر، قلت نفرحهم ومنها يعطوني رايهم في الدار والبلاصة. والحمد لله جات باللطف يا عمي حميد. انا اللي الشي اللي زاد عليا وخوفني تاع الصح كي جاني انسان حبيب وقريب ليا ونثيق فيه بزاف بزاف، قال لي الدار هذه شحال من الواحد خرج منها مقتول وفي ظروف غامضة، واليومنا هذا ما كاش اللي يقدر يفسر هذيك الوفيات ولا يحل لغزها. كنا كامل نسمعوا وعقولنا حيرة ومحتارة، غير عمي حميد كان يسمع ومرة على مرة يتبسم، تحس انه واثق من نفسه وعنده كامل الأجوبة على الأسئلة هذه. المهم كمل عبد الكريم كلامه، زاد دار لي عمي حميد وقال وانت وش عندك تزيد؟ قلت له الشي اللي سمعته في الليلة اللي بتناها ثم راه ثابت وما عندي فيه أدنى شك، تطبال وضحك وبيبان تنغلق وأمور غريبة بزاف صارت هذيك الليلة. زاد تبسم وشاف في كريم وقال له وانت كش ما عندك راهي تفيدنا به؟ كريم قال له اللي كاين راهو باين يا عمي حميد، وانت راك من أهل المنطقة قدامى، واللي صاير في هذيك الدار راك أدرى به منا، وما نظنكش تحتاج شهادة من عندي ولا من عند غيري باه تتأكد بلي هذيك الدار ملكينها أرواح والجنون. زاد تبسم عمي حميد تبسيمة عريضة وشاف في رابح وقال له وانت يا سي رابح ياك هكا ما رانيش غلط؟ قلت لي اسمك رابح وخدام في مصلحة حفظ الجثث بالمستشفى، هات رايك نسمعوه. قالوا نعم يا عمي حميد ما راكش غلط، وكل شيء تقال في هذا الموضوع ما عندي حتى إضافة اللي ممكن تفيد هذا النقاش. نتقص
سي عماد المؤذن قال له: يا عمي حميد، صارت لنا واحد الواقعة البارح ممكن ننساوها الجماعة وما ذكروهاش. البارح في الليل وحنا راقدين سمعنا أصوات، كي تبعناها طلعنا للطابق الثاني وكي دخلنا نشوفو ما لقينا والو، الكتيبة على الحيوط والفوتاي راشي برك، بس غدوة من ذاك في النهار غاب علينا رابح، وكي تفقدناه عيطنا له في التليفون صون الهاتف تاعو، زدنا تبعنا الصوت الرنين وصلنا لنفس الشومبرا تاع الفوتاي، بصح الشي الغريب اللي كان مكتوب في الحيوط تفاصا كامل تمحى وما لقينا منه والو، وتحطت كتيبة جديدة إذا ما خفتش نكذب قرينا في هذاك الحيط: يربح رابح. كملنا معاه والهاتف تاع الرابح كان فوق هذاك الفوتاي. مرة هذه عمي حميد حط راسه في الأرض وزاد تبسم، نظنوا قد تحقق من أمر احنا خفى علينا. وبعدها قال: معليش نزيدوا نسمعوا راي الشيخ في القضية ومن بعد ساهل. في رايكم وش صرا؟ علاه عمي حميد راهو يضحك ويبتسم؟ يعرف كاش قصة على هذه الدار راهو مخبيها عليهم. المهم اللي حب يسمع تكملة القصة راح نخلوها ان شاء الله للجزء الثالث بإذن الله تعالى، حتى يكون تشويق أكثر فأكثر ان شاء الله. بإذن الله الفيديو القادم راح نكملوا القصة بإذن الله تعالى. إذا عجبتكم ما تبخلوش عليا بجاه. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.